بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. وبسند المتصل منا إلى الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري الجعفي رحمه الله تعالى، ونفعنا بعلومه وعلومكم آمين يا رب العالمين. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر عبد الملك بن عمرو قال حدثنا إبراهيم بن نافع عن كثير بن كثير عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما كان بين إبراهيم وبين أهله ما كان، خرج بإسماعيل وأم إسماعيل ومعهم شنة فيها ماء، فجعلت أم إسماعيل تشرب من الشنة فيدر لبنها على سبيلها حتى قدم مكة فوضعها تحت دوحة، ثم رجع إبراهيم إلى أهله فاتبعته أم إسماعيل حتى لما بلغوا كداء نادته من ورائه: يا إبراهيم إلى من تتركنا؟ قال: إلى الله. قالت: رضيت بالله. قال: فرجعت فجعلت تشرب من الشنة ويدر لبنها على سبيلها حتى لما فني الماء. قالت: لو ذهبت فنظرت لعلي أحس أحدا. قال: فذهبت فصيدت الصفا فنظرت ونظرت هل تحس أحدا، فلم تحس أحدا. فلما بلغت الوادي سعت أتت المروة وفعلت ذلك شواتا، ثم قالت: لو ذهبت فنظرت ما فعل، فعن السبي. فذهبت فنظرت فإذا هو على حاله كأنه ينشغل الموت، فلم تقرها نفسها، فقالت: لو ذهبت فنظرت لعلي أحس أحدا. فذهبت فصعدت الصفا فنظرت ونظرت فلم تحس أحدا حتى أتمت 7. ثم قالت: لو ذهبت فنظرت ما فعل، فإذا هي بصوت، فقالت: أغث إن كان عندك خير. فإذا جبريل قال فقال بعقبه هكذا، وغبز بعقبه على الأرض. قال: فانبثق الماء فدهشت أم إسماعيل فجعلت تحفر. فقال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم: لو تركته كان الماء ظاهرا. قال: فجعلت تشرب من الماء ويدر لبنها على سبيلها. قال: فمر ناس من جرهم من الوادي فإذا هم بطير كأنهم أنكروا ذاك، وقالوا: ما يكون الطير إلا على ماء. فبعثوا رسولهم فنظر فإذا هو بالماء، فأتاهم فأخبرهم، فأتوا إليها فقالوا: يا أم إسماعيل تأذني لنا أن نكون معك أو نسكن معك. فبلغ ابنها فنكح في امرأة. قال: ثم إنه بدا لإبراهيم فقال لأهلي: إني مطلع تركتي. قال: فجاء فسلم فقال: أين إسماعيل؟ فقالت امرأته: ذهب يسير. قال: قولوا له إذا جاء غير عتبة بابك. فلما جاء أخبرته فقال: أنت ذاك، فذهبي إلى أهلك. قال: ثم إنه بدا لإبراهيم فقال لأهله: إني مطلع تركتي. فجاء فقال: أين إسماعيل؟ فقالت امرأته: ذهب يسير. فقالت: ألا تنزل فتطعم وتشرب؟ فقال: وما طعامكم وما شرابكم؟ قال: طعامنا اللحم وشرابنا الماء. قال: اللهم بارك لهم في طعامهم وشرابهم. قال: فقال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم: بركة لدعوة إبراهيم صلى الله عليه وسلم. قال: ثم إنه بدا لإبراهيم فقال لأهلي: إني مطلع تركتي. فجاء فوافق إسماعيل من وراء زمزم يصلح مبنى له، فقال: يا إسماعيل إن ربك أمرني أن أبني له بيتا. قال: أتى ربك. قال: إنه قد أمرني أن تعينني عليه. قال: إذن أفعل، أو كما قال. فقام فجعل إبراهيم يبني وإسماعيل يناوله الحجارة، فجعل يناوله وإسماعيل يناوله الحجارة ويقولان: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. قال: حتى ارتفع البناء وضعف الشيخ عن نقل الحجارة، فقام على حجر المقام فجعل يناوله الحجارة ويقولان: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.